Donc دابا غادي ندوزو لل React ال core، يعني ال core ديالها. غادي نحاولوا نشرحوا شويه. اول حاجة غادي نبداو بال JSX اللي كنتي هضرتي عليه شويه، غادي تكمل الهضرة عليه، ومن بعد نشوفوا شوية state، ال prop، شنو هو الفرق بيناتهم. المهم داكشي beginner comme ça، كما شرحت لكم في الاول Geeks Blabla كنحاولوا نعطيو les notes، يعني ما كنحاولوش نديرو tutorial شنو هي، ولكن كنعطيو رؤوس الاقلام و comme ça كتمشي تقلب على les trucs كي دايرين، وكنشوفوا الاسئلة اللي هما spécifiques. Donc غادي نبداو باول حاجة اللي هو JSX. JSX كاين واحد le problème اللي بزاف الناس ما كيعرفوش، لقيناه في القضية ديال ال formation مع React، هو انه كيسحب للناس بان JSX واحد JavaScript اللي هي valable، يعني تراندريها في ال browser كتخدم، وهذا من بين الحوايج اللي ماشي صحيحه. Donc غادي نخلي ياسين يشرح شوية JSX وكيفاش جا، كيفاش كيخدم derrière. D'accord، donc كيما قلت لك JSX هي l'innovation اللي جاب بها React، وهي JSX بحال واحد l'addition لل syntaxe ديال JavaScript. Donc هي c'est pas un JavaScript standard، c'est pas une construction JavaScript standard. الا لونسيتيها في ال browser ما غيعرفهاش شنو هي. JSX هي واحد ال syntaxe sugar على واحد l'API ديال React. دابا React كما كيخدم، انك خصك تكري des éléments. باش تكري دوك les éléments خصك واحد la fonction تقول لك créer لي un élément div ولا créer un élément bouton ولا شي حاجه. هما باش يعطيو داك l'interface اللي هي familière و convenable les développeurs اللي déjà كيخدموا ب l'HTML، و je pense il est influencé بال PHP، حيت هما كان عندهم واحد ال framework ديال ال PHP هو اللي خرجوا منه React. عطاو ديك l'interface ديال بحال l'HTML، ça veut dire كتكري انت des tags، des balises في ال JavaScript ديالك، ولكن كتكون واحد لا خصها تكون، بما انه c'est pas un JavaScript اللي هو standard، ضروري خصك تجي واحد l'étape ديال la compilation، يعني خص واحد ال compilateur او واحد l'outil اللي خصو يبارسي لك JavaScript هو الاولاني ويكومبيلي JavaScript يعني ب l'extension JSX، ويكومبيلي JavaScript عادي. عادي يمكن لك démarrer في browser. Bien sûr كاين شي تقدر الا بغيتي انت مثلا دير في الاول تبدا تخدم بها ولا دير démonstration، تقدر تخدم تعوض les appels JSX، تعوضهم des appels اللي هما عاديين. يعني انت الا مشيتي دابا ال documentation ديال React وتبعتي ال tutoriel، غادي يقول لك في الاول هذا، يقول لك راه تقدر دير l'expérimentation directement في ال navigateur، ولكن ما تخدمش JSX، غتخدم des appels، des fonctions، تعيط les API ديال React de manière directe. Donc هو هذا و JSX. Donc الفرق بينه وبين l'HTML هو انه il est dynamique، يعني الا كنتي كتقول بانه هذا ال bouton هذا غيبقى afficher ليا ال texte، à chaque fois فاش غيبقى يتبدل داك ال texte ما كدير انت حتى شي حاجه، غتبقى دير هذاك ال bouton، l'élément اللي كتروتورني في la fonction ديالك، ديما l'interface graphique il va ديما refléter هذا سميتو. Donc هذا هو الفرق ما بين JSX ما بين l'HTML، انه il est dynamique، ولكن هو بحال JavaScript ما كيزيدش اضافه ل JavaScript، هو غير syntaxe sugar، يعني بحال واحد la façade بالنسبة ل un développeur باش يبروغرامي بواحد l'interface اللي هي familière. الا كنتي كتكري les HTML، donc راه الا كنت تبان لك بحال راه كتصوب les HTML، و ce sont des HTML اللي هما dynamiques، اللي هو React كيتكلف بهم automatiquement، voilà. OK، donc القضية اللي نقدر نزيد هو JSX هو في الاول جا مع React، ولكن دابا dernièrement ولا projet بوحدو، يعني تقدر تخدم وتخترع به شي حاجة ديالك، يعني quelque soit. يعني هو واحد كما قلتي هو تقدر تعتبره système templating، ولكن JavaScript itself. داكشي باش هو في الاول، يعني كما قلتي من les points négatifs اللي عاتبوا على React علاش دايره، ولكن dernièrement ولا هو ال point fort نتاع React. وغير واحد الاضافة نزيدها انا، هو انه دابا في اغلبية ديال les applications ديال ال front-end كاين واحد داك l'outil اللي هو Babel JS. Babel JS c'est un compilateur اللي هو utilisé بزاف، ما بقاش utilisé غير في JavaScript كما قلتي، غير ولا utilisé في d'autres applications. هاد Babel JS هو c'est un compilateur. شنو بحال دابا كاين un problème ديال ال décalage، ملي كيخرجوا des fonctionnalités ديال JavaScript جدادين ما يمكنلكش انت تبروغرامي بهم، لانك انت ملي غتصيفط ديك l'application ديالك في الانترنت، surtout الا كانت masse consommation de masse، يعني الا كان بزاف الناس غيستعملوها في العالم، ما كتعرفش انت ديك ال version ديال ال navigateur اللي كاين عند داك السيد. Alors supposons بان انت خدمتي واحد la construction ديال JavaScript جديدة عند واحد السيد عنده واحد navigateur version قديمة ديال Mozilla ولا ديال كروم ولا je sais pas. واخا دابا ما بقاتش هذه القضية هذه، ولكن خصك ديما دير في حسابك بان l'utilisateur يقدر يكون عنده واحد la version قديمة ما كتسيبورتيش. Donc هاد Babel JS اش كيدير؟ هو كيشد لك هذاك الكود ديالك ب JavaScript جديده، ب moderne، بمسائل ديالها، ب les classes، ب les générateurs async await، هاد المسائل les fonctionnalités جدادين، وكيترجمها لل JavaScript اللي هي قديمة compatible اللي تقدر تخدم في بزاف ديال les browsers. Donc بالنسبة للناس اللي كيديفلوبيو des applications يعني à grande échelle، كيديستريبيو des applications à grande échelle، هاد القضية ديال l'étape nécessaire ديال la compilation ما كتشكلش واحد الفرق كبير بالنسبة لهم، انه هو déjà مضطر يستعمل Babel JS باش يكومبيلي، باش تكون عنده la compatibilité مع les navigateurs. Donc automatiquement كيزيد فوق منها JSX، بالنسبة له غير واحد ال plugin غيزيدو صافي، فهمتيني. يمكن بالنسبة les beginners اللي كي programmer في الاول نيشان في browser وكيبقى كي inclure داك manuellement script، واحد السكريبت نيشان في la page web وهذا. ولكن كما انت عارف، دابا في le monde professionnel راه اختاروا ديك l'étape ديال ال bundler وال compilateur، ولا تقريبا quasi standard. خص بنادم يت familiarisa شوية مع ال bundler ومع كيما قلتي مع Babel JS واحد Prettier et cetera. خصو يتعلموا سميتو. Exactement. المهم، الناس اللي intéressés بهذه القضية هذه، في الحلقة ديال JavaScript ياك deep dive هضرنا على هادشي بال détail، يعني étape par étape، شنو هما الحوايج اللي خصك تعرف et cetera. يعني درنا كيما كنديروا ديما des trucs شرحناهم comme ça تمشيو تقلبوا عليهم من بعد. Donc je crois نشوفوا سفيان واش كاينين شي اسئلة قبل ما ندوزو للاخر، باش ما يكثروش علينا الاسئلة وصافي، comme ça باش بنادم يبقى تابع معنا. Oui، كاينين quelques questions، ولكن شي حاجة déjà جاوبتوا عليها، يعني ما غاديش. OK، donc حنا وكاين واحد السؤال كيقول واش نقدروا نقولوا بلي JSX بحال ال OJS ولا ال PUG باج PUG؟ Je crois de l'extension تاع les templates لا؟ اه، l'extension ديال في Node JS je crois. En principe لا، ولكن زعما من ناحية زعما الشوفه ولا شي حاجة كتلقى بحال كتشوفهم بنفس الطريقة وصافي. ولكن en principe système template راه بوحدو في الخدمة ديالو، كيفاش كي parser et cetera et cetera، وال JSX راه بوحدو كيفاش كيكون في الخدمة ديالو. كما قال ياسين، راه غير واحد Babel plugin اللي كي ولا Babel plugin كيدير هذيك الخدمة وكيعاود يحول لك. يعني مثلا الا دخلتي Babel.js ودخلتي ليه وكتبتي واحد ال component اللي هو React، غادي تلقى بانه شدها وكتب React.createElement div وحط les trucs، les props، حط les child، يعني des trucs واحد كما قال syntax sugar. بدل ما انت ما تكتب React.createElement وكتجيك في الكود ما بيناش مزيان ومخربقه، كيديروا لك واحد القضية اللي انت déjà كتعرفها اللي هي l'HTML، فهمتي؟ غير تقولي دايرين ليها من الجنب وصافي. وواحد القضية اخرى، واحد la différence principale اللي هي بيناتهم هي ان هاد ال EJS مع هاد ال Pug ce sont des langages اللي هما séparés. Ça veut dire انت ملي كت créer مثلا واحد template مثلا EJS، ما عندكش l'accès لل JavaScript، les données ديال JavaScript، alors que JSX il est intégré في JavaScript. Ça veut dire عندك واحد l'accès les variables locales ديال la fonction ديالك نيشان، يعني ما alors que مثلا ملي كتكتب انت ال EJS ما عندكش les variables ديال la fonction، كتكتبهم بحال des variables، des strings وصافي، كتكتبهم تماك. ولكن JSX بحال il fait partie intégrante من langage ديال JavaScript، عنده accès لل scope ديال les fonctions، ال closure، اي حاجه، و dynamique. اي حاجة تقدر ديرها في JavaScript تقدر ديرها في JSX، يعني تقدر ت créer des boucles dynamiques، تقدر دير اي حاجه. هذا هو. Donc c'est langage اللي هو plus puissant، حيت هو كيقول لك Turing complete، يعني مخشي في وسط JavaScript، donc عنده la puissance ديالو elle est égale la puissance ديال JavaScript. هذا هو la différence بيناتهم. OK، donc هو بدل كيما الا بغينا نقارنوا، بحال دابا Angular كتلقى ngFor et cetera، كتلقى des balises اللي هما spécifiques. هنايا كتخدم JavaScript، داكشي اللي كتعرف، يعني كتعرف تشد واحد ال array وت mapper عليه، تفتح les accolades، كت mapper وكتخرج.